السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم شفتوني يلاه خارج ساحة الجافلة وغادي ندوز معكم لواحد البلاصة تيقولوا ليها، غادي ندوز للمناره ان شاء الله. ولكن دابا نوريكم ساحة الجافلة من هنايا، شوفوا حاجة بحاجة. خليكم باش نتلاقاو. ها هي اخوتي ساحة الجافلة تبان لكم من هنايا شوية شوية، وها هو الجامع سميتو. المهم احنا طريقنا غادي direct لسميتو، direct للجامع الكتبيه. ها هو الجامع الكتبيه تيبان من هنايا. شفتوا اخوتي؟ شي وحده نشوفوا الله زعما، ونشوفوا ديك الزرده اللي حداه طبيعة الحال، ومن بعد ننتقلوا للمناره. نخليكم باش نتلاقاو حدا الجامع الكتبيه. هاني رجعت معكم شوية نقربوا للجامع الكتبيه. قلت لكم اخوتي بلي مشيت تقديت السلعة اليوم، جبت معايا هاد السلعة هادي تاع الحكام الظهر، هي اللي تقديت حاليا اليوم وهي اللي عندي. ودابا انايا تنضم في ساحة العفنه وغادي جهة الجامع الكتبيه نولي عليكم، ومن بعدو نمشيو للمنارة تا هي تشوفو الساويس. شحال هادي ما شفناش وشحال هادي ما دركناش. صافي غادي نمشيو نشوفوه عاوتاني في المنارة. كنت قلت لكم بلي غادي نديرو التحدي، ماشي مسافة، عفوا، كنت ندير لكم واحد الفيديو بلي غادي نمشيو لأغمات، ولكن ما صدقش لا أغمات ولا حتى باب أغمات. داكشي لا زاد الحد غنمشيو غير من المنارة. داكشي علاش خليكم من بعد نتلاقاو. وكنت قلت لكم اللي كنت غنتقدى هذاك الورد وداك الغز، كنت قلت لكم باللي هاد البلاصة اتي بعدا فكرتوني نمشي ندمو الغز المعلوم، نشوفو الغرسه اللي واش عنده كاينه ولا ما كايناش، نشوفو شنو تيبيع ب5 دراهم شي حاجة يتصايب معايا فيها. المهم قبل ما نمشيو للجامع الكتبيه اجيو نمشيو عند مول الخص هو الاول. خليكم من بعد نتلاقاو. ها هو اخوتي مول الخص تيبان ليا قدامي، شفتوه. ونسيت واحد الحاجة ما سويتهاش، هادي نرجع تاني عند داك مول السلعة اللي تقديت عندو هادشي، ضروري غادي نسولو واش يبيع سطيلات كحلين، وغادي نسول حتى هادو فين تيلقاو سطيلات كحلين، يعني السطيلات ديال الغرس خاصين بيهم. ايوا دابا نمشيو نشدو الطوالة عند داك الدري ولا عند داك الراجل اللي كاين لهيه الفوق. هما هادو هما الغروسة ديك النهار تعقلتو عليهم، قلت لكم الحلم ديالي يكون عندي انا بحال هادشي هذا، احسن حلم هو هذا. غنشوفو دابا شنو اللي خصنا في النباتات. خليكم من بعد نتلاقاو. هما الغروسات اخويا دابا شحال حاجة هنا كاينة زوينة تبارك الله عليهم. شوفوا المنظر كي داير. كي داير؟ معلم كي داير؟ هيك. ها هما الجمال، هادشي تيعجبني. ها هي الصبار وهاد العباد والأشجار تا هما، طبيعة زوينة. دابا غادي نسولو على قضية ديال المعينات ولا دوك الدوزان ديال هاد الغاز واش كيبيعو. المهم غادي نسولو على جوج حوايج، على الدوزان وعلى دوك الوزان ديال الميك واش عندو. صافي اخوتي تقدينا السلعة وخدينا واحد النبتة هي اللي خديناها دابا، وها هما يلبستيهم. ودابا غادي نمشيو للجامع الكتبية ومن بعد نتلاقاو حدا المنارة. وهاد النبتة اللي خديتها ما عرفتش شنو سميتها، داكشي علاش غادي نصورها، غادي نصيفطها ل ChatGPT وقولي لي عليها المعلومات. المهم نتلاقاو حدا الجامع. انا خوتي قربت للجامع الكبير هو هذاك، شفتو، وهي دابا باقي ما تصلحت تتقاد، وها هما سميتهم هاد اللعيبات، والداخل هاد الجردة تتصلح. المهم نمشيو للجامع الكتبية، وغادي ندير معكم الموعد اخر نهار الحد ان شاء الله، نتقداو عاوتاني شي سلعة اخرى بالفلوس اللي بيخرجوا جداد، وهاد الفلوس اللي عندي. ونمشيو فين كيليز ولا ما عرفت ديك الساعة. كان عندي فلوس كتار نقدر نطلع لأوريكا ونشوفو الغسل تاع الأوريكا كي داير. وما تنساوش نهار الثلاث ان شاء الله غادي نديرو الزراعة ديال القرعة الخضراء. هاد اللعيبة جبتها وتا هي فيها الفائدة، فغادي ندير واحد الفيديو في العشية اخر باش نشرو الغدا. هذاك الفيديو اللي بندير خاص بهاد المدة هادي شفتوها، ها هي كاينه هنا. دابا نقولها لكم من بعد دقيقة ونرجع معكم. ها هي خوتي شفتوها، هاد النبتة في شكل. المهم خاصنا نردو لها البال بشوية باش ما تهرس وما يوقع ليها والو. الا بغينا نهزوها خاصنا نديرو شي ليكا ولا شي لعبة، ولا نقطعو الميكا من التحت باش نحيدوها. المهم خليكم على خير، تنتلاقاو حدا الجامع. ها حنا خوتي غاديين مع نتصاور في الطريق لحدا هذاك الجامع، وهذيك تاعت الازهر هي هذيك اللعيبة. ودابا غادي نمشيو لسميتو المنارة. نقطع معكم ونتلاقاو من بعد. ها حنا خوتي وصلنا للجامع، شفتوه تيبان عامر بزاف، وها نصارى غاديين وجايين، وثاني نصارى جايين وغاديين، وحنا غاديين جهة ديك الجردة ديال الجامع. شوفوا الحمامة، غاديين ديك الجردة ديال الجامع نشوفوها، ومن بعد غنقول لكم بسلامة. ماشي غادي نقطعوا عليكم شي حاجة، غادي نقول لكم بسلامة هي تنوصلوا للمنارة ونكملوا الفيديو على الشريز وعلى شجر الزيتون اللي كاين تماك. وغادي نقول لكم واحد المعلومة على شجر الزيتون بالضبط. شنو هو هذا؟ قاعدين تيتصوروا. خليتكم على خير، نتلاقاو. تيتصوروا وحمقيمة كاع ما تلقاهم تيطليو. ها هو كهذاك اللعيبة، شوفوا تشوفوها. الله كان عندنا شي زهر ندخلو نشوفو. هاد البنية محلولة، زعما يكون عندنا شي زهر نكتشفوها. بلاتي بلاتي بلاتي، ونتلاقاو معكم من بعد. هادي اخوتي ما محلولاش، سمحوا لي صحابني واش حبست ستوب، ما محلولاش، مسدودة كما شفتها كما هي. نشوفوا اخرين. شوفوا كالعادة. كالعادة عاوتاني، وكالعادة عاوتاني. شوفوا الجهة كلها. المهم اخوتي هذيك البلاكة اللي كاينة تماك. هي نفس البلاكه اللي كاينه في اغمات. قالوا عليها بلي هاد البلاصة هادي كاينه بحالها في اغمات، وهاد الجامع حتى هو بحالو كاين في اغمات ولكن مهيب، وتيبانو فيه التقويسات اللي بقاو فيه وصافي، وبقاو فيه هاد اللعيبات هادو. بحاولوا نقدروا نمشيو نهار الحد الجاي الاغمات لا سهلنا ربي. ودابا يلا معايا نمشيو للجردة، نخليكم من بعد نتلاقاو. الجردة اللي قلت لكم هي اللي هنايا، عاد ديك الساعات نمشيو للمنارة. خليتكم على خير، الله الله بعدا نلقاو السقاية خدامة. ها هي التقويصة ديال الجامع الكتبية، شفتو هو جوج نقلات حداهم فوق، سبحان الله العظيم. الديكور كي داير تيبان الشميشة مالي السلعة، وهاد تقويصة أخرى، وها واحد البوابة صغيرة، وها الشميشة، وها الناس نصارى تيدورو. صافي خليكم من بعد باش نشوفو الجهة أخرى. شوفوا الجامع والنخل اللي كاين هنا. من كنت اخوتي تنشوف هذيك التقويصه وداك الشيء اللي فيها، طاحت ليا واحد سميتها، طاحت ليا واحد العصيه وهزيتها، ما كاين باس. المهم قضينا الغرض. واو واو، شوفوا الشام كتيبان. المهم حنايا قربنا نوصلوا للزودة، ها هي الزودة قدامكم، شفتوها اخوتي، هي هادي. نمشيو ليها دابا، خليكم. ها حنا خوتي تاني هنا، وهاد البلاصة عامرة بالنصارى. عاوتاني ندوزو شوفوا الجامع، الجردات، التقويسات، مسائل النخل. ها هي المنطقة، على الله وعسى نلقاو هذاك الماء خدام. المهم ها الجردة، الماء خدام، غادي نديرو واحد الدخلة عليه. خليكم من بعد نتلاقاو. ها هي الجردة خوتي. شوفوا déjà. المهم غادي ندخل معاكم ونحبس الماء على هاد اللعيبة. ها هي داخلين في وسط الشلال، داير بحال الشلال اخوتي. هاي شوف هو هذا، خليكم من بعد نتلاقاو. صافي الله منكم، الله الله الله. خليكم من بعد. دابا اخوتي احنا حدا الجامع باش تعرفوا داكشي اللي قلت لكم، ونتلاقاو دابا حدا المنارة. السلام عليكم. ولكن قبل ما نقول لكم المنارة، عندكم تنساوها نهار الحد الجاي غادي نمشيو نديرو فيديو من باب غمات حتى باب غمات ونسولو على شي سلعة. السلام عليكم. دابا خوتي قبل ما نمشيو للمنارة بغيت نقول لكم واحد الحاجة. المرة الجاية غادي نجيو لهاد الجردة هادي لحد الجاي، يعني الطوبيس غادي يحطني لهيها ونجيو نكملو على جناب الحد الجاي هنا نركبو ندوزو لهاد الجردة، ومن بعد نمشيو لبلاصة الطوبيسات اللي تيقولو ليهم تيديو أوريكا. ديك الساعة تماك غادي نمشيو للأغمات. وخليكم نتلاقاو حدا المنارة ونكمل لكم باقي الهضرة على الشجرة تاع الزيتون. والشاوي يجوا على الحوت. وقبل ما تمشيو اخوتي للمنارة ولا شي حاجة، الزبل عصيري ولا اللي كانوا دوك اللعيبات كما كانوا لحوم هنايا، شتي la poubelle. اما مخلفات ديال النباتات بحال داكشي ديال الزبل ديال البطاطا والزبل ديال الخوص والزبل ديال دوك الحوايج الاخرين، هذاك تستعملوه تسميد النباتات الزينه، يا اما تطحنوهم وديروهم مع التراب، يا اما ديروهم مع الماء باش يخرج لكم داك السائل ويولي تسميد النباتات الزينة باش يعاون. ودابا نخليكم مع فيديو. بسلامة عليكم، تنتلاقاو حدا المنارة. واخد اللقطة صغيرة حدا النظام مولا خوتي، هو هذا، شتو منظر زوين. نمشي معكم حتى النظام. اي التحليات من هي هزيتها سوا. هذا هو نظام، واحد القيطة وصافي. هاد المنظر كي داير، هاد الشاويش ما خدامش تاني اليوم، هادي المرة الثانية جيت ليه ما خدامش. صافي غادي نمشيو لل chantier ونشوفو شي واحد اللي يوصلنا. خليكم من بعد نتلاقاو. السلام عليكم خوتي، هاني رجعت معاكم وشوفوا المنارة هي هادي. شفتوها اخوتي، الدنيا عامرة بالناس جالسين مفرسين تماك في الربيع، واشجار الزيتون ها هما قدامي، هو قدامي الشجر اخو حتى هو. وغادي ندخلو معاكم لهاد المنطقة هادي نكتشفوها، ونكتشفو الساويس ديال المنارة، ونكتشفو حتى هاد المنطقة حتى هي، ونقول لكم على داكشي الاخر ديال الزيتون. دابا خليكم دقيقة وانا معاكم. اني رجعت معكم اخوتي، عفوا. شفتوا اخوتي، هذه هي المنطقة ديال المنارة، ها هي كتبان عزيزي داكشي ما نقدرش نوصفيه بالصبعي. المهم شفتوا المنارة كي دايرة، بحاجة بحاجة. العيالات علامة اخوتي، علامة دايرين بحال بغينا نخرجو تاني من المنارة بحالنا، ولكن حنا ماشي بغينا نخرجو، بغينا ندخلو من هاد البلاصة عادي. هاهي شفتوها، عفوا هما الشجاري. ندخلو لهاد المنطقة هادي، شوفو الطبيعة. حاجة اللي نسيتها هي انني ما زلت معايا السكارة فيها الدوزان ديال الماكلة وداك التخربيق، ولكن نهار الحد الجاي غنبدل الموضوع ديال الرحلة اللي نقول لكم عليها. صافي نهار الحد الجاي غادي نجيو direct للمنارة، ولا نقولو مثلا نجيو نتقداو داكشي اللي خصنا والمسائل ونطلبو المنارة، ولا المنارة هي الأولى نمشيو ليها بشي طريقة ونشوفو معاكم، نكتشفو معاكم هاد البلايص، هاد الطبيعة. ونفرج شي بلاصة. المهم خليكم من بعد ونتلاقاو. معذباني اخوتي هاد النبتة هادي، ما لقيت كي ندير ليها، بقيت هازها ما جبت معايا كاع السكر. كون هي ديتها في السكارة بعدا نلقى لها كيفاش نحطها في السكارة، ولكن للأسف ما جبتهاش. ولكن نهار الحد اخوتي اللي قلت لكم عليه، هي دابا شوية قلت لكم باللي غادي ندير واحد الفيديو وغادي نقاد ماكلتي هنايا، ولا نجيب معايا ماكلتي مقاده ونعمل اتاي هنايا، اتاي ديال اللويزة نهار الحد الجاي. المنارة بططك بالبصر، واو واو. شوفوا الفراسة، شوفوا هاد النبتة، يا سلام. ما عرفتش شنو سميتها، غادي نبينها هكا تنجبد منها التصويبة لصاص بيتك بحال هكا مثلا. ها هما هاد الوريقات، صاص بيتك هو اللي يقول شنو سميتها. صافي دابا تصورات وحنا غاديين حدا الشابيز. وحدا هذيك التقويصه تاع المنارة. المهم خليكم حتى نتلاقاو حدا الدور تاع المنارة. المهم درناها هنايا، الله واش تبقى ساده في راسها وما تطق عليها والو. ودابا احنا غادي لهيها ونخليكم تتلاقاو حدا الدروج كما قلت لكم. احنا وزعنا معكم اخوتي، شوفوا الزردة وكلشي مسائل. هذه هي المنارة. هذا كاين الحوت، ما كاينش البوري كبير، كاين شي حاجة صغيرة. هاد الشريط اخوتي، شفتو مسائل زوينة. المهم اخوتي هذا هو الشريط وهذه هي الزردة، وغادي نمشيو لهيها. على ما هي تبقى توصلوا لك المنطقة. احنا خوتي دابا غاديين للجهة ديال هذيك اللعيبة نكتشفوها ونقول لكم شنو كاين. شفتو واحد الحمامة، شوفوا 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 مشات. المهم اخوتي غنخليكم مع هذا المنظر ديال المنارة ومناظر، وغادي نقول لكم السلام عليكم. صافي هذه هي الحلقة الأخيرة في الفيديو، وتسنونا نهار الثلاث إن شاء الله الزراعة ديال النبات، النباتات القرعة الخضراء غادي نزرعوها من البذرة ديالها إن شاء الله. ونهار الخميس غادي نزرعو شي نبتة أخرى جديدة، ما عرفناش إن هي حتى ديك الوقيته غادي نقول لكم. دقيقة وأنا معكم. الله غادي نديرو فيديو الحد الجاي بحالو في المنارة. سمعتو اخوتي، غادي نديرو واحد الجاي فيديو في المنارة، ولا كان عندنا الفلوس كثيرة غنحاولو غنمشيو للأغمات، ما كانوش عندنا الفلوس كثيرة غادي نعاودو فيديو في المنارة إن شاء الله. ودابا احنا خارجين من المنارة ونودعوكم دقة بدقة، نتلاقاو حدا الزردة ديال المنارة قبل ما نقول لكم سلامة. احنا خوتي خارجين من المنارة وكنا دايرين معنا هاد الشيء هذا، تسرقنا بعدنا شي وحدة فيهم في هنايا، ودابا خارجين بحالاتنا منا. ولا كان الايام الجاية عندنا فلوس كثيرة بحال والو غادي نمشيو لسميتو، غادي نمشيو اللي تيقولوا ليه سميتو، عفوا غادي نمشيو لأغمات أوريكا. ما كانش عندنا الفلوس كثيرة غادي نجيو تاني للمنارة، وتاني ندير سلعة، هذا غادي نتقداو شي سلعة ونتقداو شي غريصات. هاد المرة غادي نتقداو الغرفة غير من هذاك اللي حدانا دوار السلطان، بلا ما نبقى نزين لهداك ندور نجيه ولا شنو. المهم. هو هذاك اللي تقدينا عند هذاك، ولا تقدينا عند داك دوار السلطان. صافي، هذا هو الفيديو، وحنا دابا حدا العباد تاع تمارة. نخليكم على خير ونتلاقاو في الحج الجاي في نفس الفيديو، الجزء الثاني ديال المنارة، بيكون فيه الماكلة والشراب والمسائل وكلشي. خليتكم على خير، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع صحابكم واشتراك في القناة ديالي، ودعيو معايا في الشفاء من مرض قصور الكلوي. وما تنساوش نهار الثلاثاء بينا نديرو الزراعة ديال النبات القرعة الخضراء بالعلف ديالها. السلام عليكم.